الملا مصطفى البرزاني زعيم كردي من إقليم كردستان العراق. ولد في 14 من شهر آذار في منطقة بارزان في عام 1903. شارك أخاه الأكبر أحمد البرزاني في قيادة الحركة الثورية الكردية للمطالبة بالحقوق القومية للأكراد، ولكن تم إخمادها من قبل السلطة الملكية في العراق آنذاك والقوات البريطانية المحتلة التي استخدمت ولأول مرة في التاريخ الأسلحة الكيميائية ضد المناطق التي سيطر عليها الأكراد. في عام 1935 تم نفي البرزاني إلى مدينة السليمانية مع أخيه الشيخ أحمد. في عام 1942 فر البرزاني من منطقة نفيه ليبدأ حركته الثورية الثانية، وفي إيران وبدعم من الاتحاد السوفيتي أقام الأكراد في عام 1945 أول جمهورية كردية في منطقة مهاباد. خدم الملا البرزاني كرئيس لأركان الجيش في جمهورية مهاباد والتي كان عمرها قصيرا جدا، فبعد 11 شهرا من نشوئها تم القضاء عليها من قبل الحكومة الإيرانية، وذلك بعد انسحاب القوات السوفيتية من شمال إيران تحت ضغط القوى الكبرى، تلك القوى التي تمركزت قواتها في جنوب إيران. وكانت القوى السوفيتية قد دخلت الأراضي الإيرانية آنذاك إبان الحرب العالمية الثانية. بعد انهيار الدولة الكردية الوليدة في مهاباد توجه البرزاني إلى الاتحاد السوفيتي ومعه 500 من مريديه سيرا على الأقدام مجتازين حدودا جبلية وعرة بين إيران وتركيا وصولا إلى الحدود الأذربيجانية السوفيتية. وفي عام 1958 ومع إعلان الجمهورية العراقية دعا الزعيم العراقي عبد الكريم قاسم البارزاني للعودة إلى العراق، وبدأت مناقشات حول إعطاء الكرد بعضا من مطالبهم القومية، ولكن مطالب البارزاني لم تتطابق مع ما كان في نية الرئيس عبد الكريم قاسم، فأدى ذلك إلى تجدد الصراع مرة أخرى، حيث قام القاسم بحملة عسكرية على معاقل البارزاني عام 1961. بعد تولي الحكم الرئيس العراقي عبد السلام عارف اتفق مع عدد من القادة السياسيين والعسكريين الأكراد، وكان بينهم البارزاني، على حل شامل للقضية الكردية، حيث أعلن اتفاق إبريل عام 1964 والذي تضمن منح الأكراد الحقوق الثقافية والمشاركة في الحكم، إلا أنه تم نسف كل ما اتفق عليه، فاستمرت الدولة العراقية بإجراءاتها القمعية ضد الشعب الكردي، وتجدد النزاع المسلح بين الطرفين بعد 9 سنوات من الحرب بين الأكراد بقيادة البارزاني والحكومة العراقية. لجأت الأخيرة إلى الاتفاق مع البارزاني في اتفاقية الحكم الذاتي للأكراد عام 1970، والتي لم تدم طويلا بسبب انقلاب قيادة حزب البعث على اتفاقية الحكم الذاتي عام 1974 وتوقيعهم لاتفاقية مع شاه إيران تنازل بموجبها العراق عن شط العرب وعن المطالبة بالأحواز، مقابل توقف إيران عن تقديم الدعم العسكري واللوجستي للأكراد. فقد كان البارزاني مدعوما من الشاه الإيراني محمد رضا بهلوي الذي قطع دعمه للبارزاني، وذلك على أعقاب اتفاقية الجزائر التي أبرمت بين إيران والعراق بمبادرة أمريكية. غادر بعدها البارزاني إلى الولايات المتحدة الأمريكية، حيث توفي فيها عام 1979 في مشفى جورج واشنطن إثر مرض عضال. أمس الأول من آذار أحيا الكرد في جميع أنحاء العالم الذكرى 36 لوفاة الملا مصطفى البرزاني، هذا وقد أقيمت مراسم الحفل التأبيني لرحيل الأب الروحي للشعب الكردي البرزاني في كافة المدن الكردية في سوريا.